فرنسا. وفي هذا الإطار كان الاقتراح هو لأن الاتفاق هذا هو قديم نوعا ما، وبالتالي يستوجب نوع ما من المراجعة لكي يتأقلم مع الوضع الحالي. الوضع كما تعرفوا هو وضع فيه خاصيتين اثنتين. الخاصية الأولى هو الديمقراطية. تونس دخلت طور الديمقراطية منذ 2011 وأرست نظام ديمقراطي، وخاصة استكملت الجزء الهام من المسار الانتخابي، سواء بالانتخابات التشريعية وانتخاب برلمان أو بانتخاب رئيس جمهورية. وبقي لنا فقط الانتخابات المحلية، سواء انتخابات البلدية أو انتخابات الجهوية. وهذا وضع جديد. هذا وضع جديد لأنه احنا في أول حكومة شرعية، أول حكومة نابعة عن انتخابات مباشرة. والعنصر هذا هو عنصر هام وعنصر يجب أن يدخل في تحليل الوضع السياسي. العنصر الثاني هو عنصر أنا أقول معنى سلبي، وهو الإرهاب. قبل الثورة ما كناش نعرفوا هذه الآفة على الأقل بصفة هامة، ويجب التأقلم الهام مع الإرهاب، سواء من ناحية تكوين جيش أو من ناحية الاقتناءات أو المعدات. وتونس هي في الطريق الصحيح، وإحنا مضينا خطوات هامة سواء في مستوى التكوين، وأعني بهذا تكوين نوع جديد من العسكريين يستطيع أن يجابه هذا الخطر، خطر الإرهاب، هذا العدو الذي لا نراه. وكذلك على مستوى الاقتناءات، حيث أن الإرهاب يستوجب نوع خاص من الاقتناءات والمعدات، وبالتالي احنا يجب أن نتأقلم مع هذا. في هذا الإطار احنا مع الصديقة فرنسا، وأرحب بكل سواء السيد الوزير أو الوفد المراقب له في هذه الزيارة التي ستليها زيارات أخرى. احنا عندنا اجتماع هام في آخر أكتوبر، هو اللجنة العسكرية المشتركة بين فرنسا وتونس. قلت في هذا الإطار مع فرنسا الصديقة عندنا تعاون هام جدا. هام أولا على مستوى التكوين التقليدي، سواء بالنسبة للمدارس العسكرية متاعنا، المدرسة الحربية العليا، مدرسة الأركان، الأكاديمية العسكرية، كل المكونات التكوين. وإحنا كل سنة عندنا نشاطات عديدة ونحققها سواء في تونس أو في فرنسا. العنوان الثاني متاع التعاون هو الصحة العسكرية. الصحة العسكرية لأن عندنا تعاون بين الصحة العسكرية التونسية والصحة العسكرية الفرنسية، بين الأطباء العسكريين التونسيين والأطباء العسكريين الفرنسيين على مستوى التكوين، وكذلك على مستوى خطر الإرهاب. عندنا عدد هام من العسكريين اللي ضربوا في الشعامبي وغيره، وحاليا قاعدين يداووا فرنسا. وأشكر بهذه المناسبة السلطات الفرنسية، سواء القائمة بالمستشفيات الفرنسية في باريس وغيرها، اللي تقوم تعاون فينا على مستوى من المداوات إلى غير ذلك العسكريين التونسيين. إذن هذا هو التعاون التقليدي. ولكن هناك
أنا قلت حسب الوضع الجديد هناك تعاون آخر، وهذا هو قيمة الزيارة اللي أداها السيد وزير الدفاع الفرنسي على مستوى تكوين القوات الخاصة. على مستوى تكوين القوات الخاصة احنا قاعدين نتعاونوا مع فرنسا فيما يتعلق بتكوين هذه القوات، والسيد الوزير وزار اليوم زار فيلق القوات الخاصة وأعجب به، وإن شاء الله عندنا مشروع هام باش نكونوا فيلق ثاني هام للقوات الخاصة في مكان آخر، وفيه إمكانية التعاون بين تونس وفرنسا لمساعدة تونس فيما يتعلق بتكوين هذا الفيلق الثاني للقوات الخاصة. المستوى الثالث الهام جدا وعنده علاقة بالإرهاب، وليس فقط الإرهاب ولكن كذلك التهريب والهجرة غير الشرعية إلى غير ذلك. وثم تعرفوا من أهمية هذا الخطر بالنسبة لتونس وفرنسا، لأن احنا عندما نقول من إرهاب وليس فقط خطر يمس تونس، الإرهاب هو خطر يمس تونس وفرنسا وكل الأصدقاء الموجودين في شمال المتوسط. وبالتالي إذا كان الخطر يمس تونس راهو معنى خطر هو يمس كل الدول الصديقة وخاصة الدول الأوروبية، لأن من المسافة بين تونس وأوروبا هي المسافة قليلة، ساعة في الطائرة، وبالتالي الخطر محدق بين الكل. وإذن على مستوى قلت منها القوات الخاصة من فرنسا ستلعب دور، وكذلك على مستوى الاستعلامات العسكرية معناها لي رونسينيمون. على هذا المستوى باش نلقاو معناها الميدان التعاون بين البلدين، بين الاستعلامات ووكالات الاستعلامات الفرنسية اللي عندها تجربة هامة، وكذلك الوكالة التونسية للاستعلامات اللي هي في وزارة الدفاع. وهناك مجالات عديدة سواء على مستوى المعلومة بدها، لأن المهم في هذا الإطار هي المعلومة لو رونسينيمون، وكذلك على مستوى من المعدات لاقتناء المعلومة. وكذلك فرنسا عندها إمكانيات هامة وبإمكانها أن تلعب دور في هذا الإطار، لأن كما قلت الخطر هو محدق بكل الدول، ونحن كما قلت للسيد وزير الدفاع nous devons coopérer. احنا ملتزمون بالتعاون، ليس فقط هي إمكانية للتعاون، لكن احنا ملتزمون. هناك إلزامية للتعاون بين دولتين، وإذا كان ما نتعاونوش باش نخسروا الزوز، معناها احنا باش نخسروا وهم باش يخسروا، وكل الدول المتوسط تخسر. إذن في النهاية أنا أقول هي زيارة هامة، زيارة مفيدة، بذلنا فيها كل الآراء بصراحة، وكان الجو طيب، وإحنا نعتقد أن التعاون العسكري بين فرنسا وتونس هو ماشي في الطريق الصحيح، هو باش يتطور، باش يرتفع، وباش يصبح في أمل الشعبين، الشعب التونسي والشعب الفرنسي. شكرا. Bien, mon cher Farhad, mesdames et messieurs, tu as dit l'essentiel, donc je vais en fait traduire en français. Je voudrais d'abord remercier le ministre de la Défense de son accueil, remercier ses équipes et surtout de l'esprit de confiance qui règne entre nous. C'est notre deuxième rencontre en très peu de temps, puisque je suis déjà rendu ici au mois de juin dernier pour la rencontre que l'on appelle 5+5 des ministres de la Défense des pays riverains de la Méditerranée, et que nous nous retrouverons ici le 10 ou le 9 décembre, 10 décembre pour une réunion du même type. Et cette rencontre au mois de juin nous avait permis de faire le point de notre relation bilatérale.
Tu as dit en commençant que notre coopération militaire était historique et qu'il fallait la renforcer. La France est sur la même ligne. Et je rajouterai un point pour que chacun prenne bien les dimensions. La sécurité de la Tunisie, c'est évidemment d'abord la sécurité de la Tunisie, mais c'est aussi la sécurité de la France. Nos destins sont liés, d'autant plus que nous avons été victimes, nos deux pays, au cours de cette année 2015, d'attentats sanglants, réels, sans parler des tentatives qui ont été déjouées, et ici et en France. Et c'est une raison supplémentaire de réaffirmer notre solidarité et notre engagement commun en matière de défense et singulièrement de lutte contre le terrorisme. À cet égard,